أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين يا الله يا غفور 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 يا الله يا غفور
يا الله يا غفور يا الله يا غفور يا الله يا غفور يا الله يا غفور يا الله يا غفور يا الله يا غفور يا الله يا غفور يا الله يا غفور يا الله يا غفور يا الله يا غفور يا الله يا غفور يا الله يا غفور يا الله يا غفور يا الله يا غفور وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين.